صباح النور، صباح الخير الغوالي ديالي. كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد. المهم انا فقت على راحتي، فطرت، جمعت ليا الفطور ديالي، جمعت داري، فولت الدنيا، عاد دخلت رتبت دويشه، لبست ليا حوايجي. بدي نوريكم شنو لبست. لبست غير واحد la jupe، هذا ال body اللي كنت شاركت معكم اللي شريته، la robe blanche col bateau، ودرتو مع واحد la jupe. Voilà، صافي. كحلت لي عيني من التحت، درت le bleu، عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. الفوق درت ليا le noir. صافي، دابا غندير le soin du jour ديالي. المهم la routine ديالي العاديه. بدلوا لها l'emballage، كان الرويس ديال هذا رقيق وقت يخرج لك شوية ال produit. دابا هذا راسو هكا صراحة كيعطيك كثير، c'est pas pratique. Voilà، هذا كيدار حتى هنايا اللي عندها بحال هكا les rides في هاد الاماكن هادي، ممكن ديرو حتى تما ديال les lèvres. Voilà، voilà هاد الخطوط هادي هنا. مشات ليا هنا، نهبطو لهنا، واخا ما فيا والو هنا. Voilà، صافي، نديرو ال sérum magique ديالهم. المهم عارفين نفس la gamme. ميمكنش شحال كتشد فيا الشميشه. يعني مشيت عمت مرة واحده، ولكن المشية كنخرج نتمشى. العومان عمت مرة واحده، لكن المشية كنخرج دابا نتمشى، فكتشد فيا بسرعة. Voilà، نفسو. يدينا بزوج. طلع شوية. Voilà، ندير ليا هاد le 105، عزيز عليا هذا، اللون ديالو خطير. هو ما كيعطيش هنا في الكاميرا tellement اللون ديالو خفيف، ما كيعطيش، كيجيش واضح الصراحة في الكاميرا. في هكا ملي كنشوفو في المراية face افضل بكثير من الكاميرا. في الكاميرا ما كيعطيش ابدا. Voilà، صافي، نمشطو لينا شوية الشعير. يلا نجمعو، لكن الحرارة ما نقدرش نخليه مطلوق. Voilà، مشطتش هنا مزيان. اش درت في راسي؟ فهمت هاد la frange هادي كدور، ما عرفتش مالها. خليها هكا نيت قنيت. كدور ليا الجهة ديال اليسار، ما عرفتش علاش. Voilà. C'est tout. ما طولش، قطعت هذيك الخضرة. Normalement ملي كطول كتبقى تدور ليا بحال هكا، ماشي بزاف باش قطعتها. Voilà، ساليت skin care ديالي. خليكم معايا ندوزو معايا النهار ديالي. نسيت اللمسة الاخيرة، العطر. ما قلتوش مشاكين في الدار، حيت ما خارجينش، ما غنمكيو ما غنديرو عطر. وبلا فيا طالع واخا في الدار كندوش كنمكيا كندير العطر ديالي كنلبس حويجاتي، والو كنجلس هكا في الدار واخا ما خارجاش، يعني ولفت. Voilà الغوالي ديالي، مشيت ارتحيت ليا مع راسي حتى وجد هكا، صبغت ليا يدياتي، قديت الدعوة حتى هذا وقت الغدا. نط vite fait شريت les surgelés، des fruits في les surgelés. صافي خديت جوج ديال les sachets، واحد فيه ال fraise، واحد مخلط فيه ال fraise، فيه ال framboise، فيه ال myrtille et tout. صافي تندير بهم عصير، تنطحنو مع الليمون. Voilà هكا كيكون عندي دائما في الثلاجة، وقتاش ما احتاجيت العصير تلقاه. يعني هاد les sachets تينفعوا الصراحة. كنت كنشوف واحد السيدة كنتبعها حتى هي عايشه في الخارج، دائما كتاخذ هادو، فقلت نجربهم. كتابو خديتهم، صدقوا زوينين الصراحة. Voilà هذا الغدا ديالنا ديال اليوم، الغدا ديال الحرارة. قليت لهم ستيكات، قليت الفريت، درت الرز شرملته مع البصله شحرته صافي، و la sauce والعصير ديالي. Voilà هنا غنوصل معكم نهاية الفيديو الغوالي ديالي. الا عجبتكم la vidéo ما تبخلوش عليا ب like، partage وتابوناو باش يوصلكم الجديد ديالي، فضلا وليس امرا. مع السلامة.